هناك أنواع مختلفة من اضطرابات النمو العصبية، ولكن ربما أكثرها انتشاراً على الإطلاق هو ما يعرف باضطراب طيف التوحد. منظمة الصحة العالمية تقول أنه طفل واحد من كل 100 طفل يعاني من اضطراب طيف التوحد، يعني 1% من أطفال العالم. ورغم التطور العلمي الحاصل، يعتبر اكتشاف التوحد من أكبر التحديات التي تواجه المجال الطبي حتى اليوم، وما تزال عملية التشخيص تعتمد بشكل كبير على التقييمات السلوكية، ما يجعلها طويلة، مكلفة وغير دقيقة في الكثير من الأحيان. ومع العلم بأن التأخير في التشخيص للأسف يعيق التدخل المبكر، وهو العامل اللي يمكن أنه يحسن بشكل كبير حياة الأطفال المصابين. وهنا مرة أخرى يتدخل الذكاء الاصطناعي ليحسن حياة البشر، وتحديدا في مسألة التشخيص المبكر للتوحد. مؤخرا أحدثت مؤسسة بلو سافانت AI نقلة نوعية في هذا المجال من خلال تطوير اختبار دم يعتمد على الذكاء الاصطناعي وعلم الجينات لتشخيص التوحد بدقة وسرعة غير مسبوقتين. هذا الاختبار الجديد يمكن استخدامه مع الأطفال في سن مبكرة جدا حتى قبل ظهور أي أعراض للتوحد، وهذا في النهاية يعطي الأسر والأطباء فرصة ذهبية للتدخل المبكر وتحسين جودة حياتهم. هذا الحل الجديد لا يقتصر على تقديم تشخيص مبكر فقط، بل يفتح الأفق لتقنيات صحية قائمة على الذكاء الاصطناعي يمكن تطبيقها في المنطقة العربية التي يجري العمل فيها حاليا على تعزيز البنية التحتية للذكاء الاصطناعي وتحديدا في قطاع الصحة. نحن سعداء لأن يكون معنا الآن كبير العلماء في مشروع بلو سافانت AI للكشف المبكر عن التوحد، ومدير مشروع سابق في معهد بيكاور للتعلم والذاكرة في معهد ماساتشوستس للتكنولوجيا MIT الدكتور هيو كام. أهلا وسهلا بك دكتور كام. في البداية يعني لماذا لا توجد حتى الآن اختبارات دم فعالة للكشف عن التوحد، وما هو دور علم الجينوم والذكاء الاصطناعي في تطوير مثل هذا الاختبار؟ Autism officially refers autism spectrum disorder or ASD, and the reason for that is because الاسم العلمي للتوحد هو اضطراب طيف التوحد، والسبب وراء ذلك لأنه يأتي مع مجموعة كبيرة من الأعراض المتعلقة بمئات الجينات المختلفة، والتي لا يمكن لأي علامة حيوية في الدم أن تلتقطها بشكل كامل. ومن أجل التقاطها بشكل كامل علينا تحليل نشاط جميع الجينات في وقت واحد، وهنا يأتي دور علم الوراثة والذكاء الاصطناعي. فالتحليل الوراثي يقدم لنا صورة كاملة لأنشطة الجينات، بما أن هناك أكثر من 20,000 جين مختلف. يصعب على العلماء تحديد أيها المسؤول الأساسي عن التسبب بالتوحد، ولكن مع الذكاء الاصطناعي وتدريبه على تحليل البيانات سيستطيع مع الوقت تحديد الجينات المرتبطة مباشرة بالتوحد. كيف يمكن أيضا لهذا النهج أنه يؤدي لنتائج أفضل للأطفال المصابين؟ على عكس الطريقة الحالية لتشخيص التوحد التي تعتمد على اختبارات سلوكية طويلة ومعقدة وتتطلب بلوغ الأطفال سنا معينا، فإن التحليل الجينومي المدعوم بالذكاء الاصطناعي باستخدام عينة دم صغيرة يمكن إجراؤه على الأطفال الصغار وحتى قبل ظهور الأعراض. هذا الكشف المبكر سيكون ذا قيمة كبيرة للأطفال المعرضين للخطر، حيث يمكنهم الاستفادة من التدخلات المبكرة التي أثبتت فعاليتها في تحسين المهارات التنموية والاجتماعية، ما يحقق استقلالية أكبر ويقلل العبء على أسرهم ومجتمعاتهم. طيب دكتور كام، هل تم حسم الجدل حول العلاقة بين اللقاحات والتوحد؟ وما هو دور الشركات الناشئة ورواد الأعمال في إيجاد حلول للأمراض المزمنة مثل التوحد؟ Well, considering the involvement of so many genes in ASD, there are likely more than one cause. بالنظر إلى تورط العديد من الجينات في اضطراب طيف التوحد، فمن المحتمل أن هناك أكثر من سبب واحد لهذا الاضطراب، ولكن اللقاحات ليست من بينها بالتأكيد. الزيادة في انتشار التوحد والتي بلغت الآن 1 من كل 36 في الولايات المتحدة يمكن أن تعزى إلى عدد من العوامل، بما في ذلك زيادة الوعي وتوسع وتحسن طرق التشخيص. يلعب رواد الأعمال والشركات الناشئة دورا مهما في تحويل الاكتشافات العلمية
التي غالبا ما تبقى محصورة في الجامعات والمجالات الأكاديمية إلى تطبيقات عملية تفيد المجتمع ككل. للمستثمرين دور مهم أيضا في إطلاق العنان لقوة الابتكار وريادة الأعمال لتطوير الرعاية الصحية، وهي صناعة ذات عوائق كثيرة ومنها ارتفاع تكلفة التجارب السريرية. يمكننا استخدام مثال السيارة لتوضيح الفكرة. بينما يمكن للعلماء تطوير مفهوم السيارة، يمكن لرواد الأعمال بناء نموذج أولي وتقوم الشركات الناشئة بإشعال محركها، لكننا نحتاج إلى المستثمرين لتزويد السيارة بالوقود كي تسير على الطريق. تم أيضا دكتور منح جائزة نوبل في الكيمياء وجائزة نوبل في الفيزياء لعام 2024 لأعمال تعتمد على الذكاء الاصطناعي. إلى أي مدى تعتقد بأن الذكاء الاصطناعي سيكون هو المفتاح لمرحلة الصحة 3.0 كما يسميها البعض، وهي حقبة جديدة في مجال الصحة والرعاية الصحية؟ أصبح الذكاء الاصطناعي ركيزة أساسية لتحول الرعاية الصحية. إنها أداة فعالة للتشخيص المبكر، حيث يكتشف أنماطا دقيقة في البيانات الطبية قد لا تلاحظ بالعين البشرية بسهولة. على سبيل المثال، يمكن لنظام يدعى ميراي أن يتنبأ بسرطان الثدي قبل 5 سنوات من ظهوره، مما يفتح آفاقا للكشف المبكر. سيحدث الذكاء الاصطناعي أيضا ثورة في الطب التشخيصي، حيث يستخدم الذكاء الاصطناعي لتحليل كميات هائلة من البيانات الجينية والتنبؤ بالخصائص السلوكية التي قد تتأثر مستقبلا. علاوة على ذلك، يسرع الذكاء الاصطناعي اكتشاف الأدوية. التوحد مثال جيد على ذلك. مع تحليل المزيد من العينات سنتمكن من تحديد الجينات والمسارات التي يمكن أن تكون أهدافا جزئية وإعادة تطوير الأدوية. هذه التطورات في الذكاء الاصطناعي ستغير وجه الرعاية الصحية والطب في القرن 21. طيب، حاليا ما هي فرص وآفاق أن تصبح منطقة الشرق الأوسط رائدة عالميا في مجال الذكاء الاصطناعي للصحة؟ Huge prospect. The region has everything to lead in this area. I'm happy and encouraged as a healthcare entrepreneur to see governments back in AI innovation. الآفاق كبيرة جدا. المنطقة لديها كل الإمكانيات لتكون رائدة في هذا المجال. يسعدني كرائد أعمال في مجال الرعاية الصحية أن أرى الحكومات تدعم الابتكار في الذكاء الاصطناعي بشكل عام والرعاية الصحية بشكل خاص. أمثلة على ذلك تشمل استراتيجية الذكاء الاصطناعي التي تبنتها حكومة الإمارات، والاستثمارات في الذكاء الاصطناعي للصحة من قبل مبادلة في دبي وواعد في السعودية. بالإضافة إلى ذلك، تمتلك المنطقة مواهب عظيمة. البحث في الذكاء الاصطناعي الذي ذكرته سابقا والذي يتنبأ بسرطان الثدي قبل 5 سنوات تم بجهود مشتركة بين عيادة في الولايات المتحدة ومستشفى الملك فيصل في السعودية. فريقنا التنفيذي وخبراء التكنولوجيا في الذكاء الاصطناعي هم جميعا من هذه المنطقة ومعظمهم من مصر. نأمل أن تشجع الشركات الناشئة مثل شركتنا المستثمرين في المراحل المبكرة في الشرق الأوسط على تقديم الاستثمارات اللازمة للمتطلبات التنظيمية، ما يعزز ريادة المنطقة في الصحة. كبير العلماء في مشروع بلو سافانت AI للكشف المبكر عن التوحد دكتور هيو كام، شكرا جزيلا لك.